الا كان فيسبوك كيطراكي ليك المبيعات مدوبلين، هاك اش دير. اول حاجة غادي خصك دير هو تمشي وتانستالي هاد ال Meta Pixel Helper. هذا غادي تلقاه extension كتزيدها في وسط ال site ديالك. نور فاش كتدخل هاد ال tool كيعطي لك معلومات على كل page اشنا هما ال events اللي كيطلعوا فيها. هنا مثلا كاين ال page view وكاين ال view content. في le cas ديالك انت اللي عندك المشكل غتلقى ال purchase كيتفايرا جوج خطرات، وسواء كنتي خدام Shopify ومانستالي البيكسل تما، او لا خدام ب WooCommerce ومانستالي البيكسل، او لا كنتي خدام ب YouCan وحتى هي مانستالي فيها البيكسل. فاول حاجة غادي خصك تاكد بانك ما انستاليتيش البيكسل من جوج ديال البلايص. بعض الخطرات كتلقى راسك قاديتي ال event في وسط من Shopify ولا في وسط من WooCommerce ولا اي بلاصة اخرى، وزدتي انستاليتي شي plugin ودرتي في وسط منه البيكسل حتى هو. الحالات اللي يقدروا يطيحوك في هذا المشكل حالات كثار، ولكن الحاجة اللي كنصح بها انا باش انك تلقى الحل هي هذه. اول حاجة خدم ب Google Tag Manager. هاد l'outil تيخليك تانستالي بزاف ديال les tags في بلاصة واحدة، منهم Facebook Pixel، Google Analytics، اي حاجة بغيتيها. ومن les avantages اللي فيهم هو انه ال site تيكون خفيف وفابور، وباش فيسبوك ما باقيش يحسب لك ال purchase جوج ديال الخطرات. بهذه الطريقة اللي دير، غادي تمشي لل Event Manager ومن وراها غادي دير add events. فهنا غادي تقول بانه بغيتي دير من البيكسل، غادي تجي لهنا وغادي دير open event setup tool. هنا غادي تزيد ال site ديالك وغادي دير open website. هنا في الحالة ديالك ملي تدخل la page ملي تيكون سالا ال purchase غادي تلقى بانه هنا كاين purchase. الا لقيتيه غادي خصك تسوبريمي ومن وراها دير finish setup. هاد الطريقة غادي تخلي الاغلبية ديال الناس اللي عندهم مشكل ديال المبيعات تيتحسبوا لهم مدوبلين يلقاو الحل. enregistrer هاد la vidéo باش ترجع ليها من بعد. aimer، partager، commenter باش تعم الفائده. السلام عليكم.